وشن سر التحول هذا من غرفة الجراحة إلى إلى منصة الشركات وريادة الأعمال؟ أول شركة دي عملتها كانت سنة 87. يعني أنا خريج 86 وأنا في امتياز عملت شركة سنة 87. لسه أنا مولود. هل هذا يعتبر نوع من الشفت كارير؟ وهل حضرتك يعني كان الدافع للتغير من الجراحة إلى البزنس دافع مادي أو غيره؟ إن اختيارات الحياة الصعبة عادة بتبقى اختيارات ما بين شيئين بتحبهم أو شيئين ما بتحبهمش. إن في مجال للإبداع أكتر في البزنس، مجال إن يبقى لك حرية شخصية ويبقى لك بصمة أكتر. يعني الطب ما فيش فيه إبداع إلى حد كبير يعني، والأطباء بالدراسة ليس لهم علاقة بالتسويق. وجيت طقيت على باب حضرتك في المكتب وقلت لك أنا ناوي نفتح عيادة، لكن قرار فتح العيادة مش قرار طبي. دكتور الأسنان يعني ماذا تمثل الخدمة في الحقيقة؟ الاعتبارات اللي ياخدها في باله قبل ما يفتح العيادة بالنسبة لتسويق الخدمة ما هي؟ شنو الفرق بين الخدمة والمنتج في الحقيقة؟ يعني أنا أشوف 10 أودي لهم جودة عالية أفضل من أن أنا أشوف 15 بأي حجة إن هو أصل المريض ده تعبانين ده كذا، ودي جودة منخفضة خصوصا في الآخر. يعني لما نتصل بمريض ونقول لك كيف الحال أو بعد الخلع إن شاء الله كويس، هو شن يعتقد في باله؟ لأن هذه الممارسة غير معتاد عليها. أيوة. يعتقد إن في مصيبة. لازم إحنا نتوقع المشاكل قبل حدوثها، والموضوع إحنا بنتعامل مع إدراك الناس، والإدراك دايما بيكون غير الحقيقة. من المسؤول عن تغيير الممارسات أو الاعتقادات اللي سائدة في الوطن العربي اللي ممكن نرتقي بها؟ هل أنا كمقدم خدمة أو متلقي الخدمة هو لازم اللي يتوعى مثلا الاتصال هذا شيء طبيعي، ولا أنا لازم ما نغرس الفكرة هذه عند عدد كبير من المرضى؟ من اللي عليه المسؤولية في الحقيقة؟ ولا يقبل مننا العذر بأن أصل دول مش فاهمين. طب ما هم عيانين مش فاهمين. هو أنت عايز واحد يروح ياخد ماجستير طب أسنان عشان يدخل لك العيادة؟ هو لازم يبقى مش فاهم، ما هو ده طبيعي. طيب فأنت هتتعامل إزاي مع إنه مش فاهم؟ تقييم المرضى للأطباء ملوش أي علاقة بالبرفورمانس، بمستوى شطارتهم العلمية. أيوة بالضبط. معناها إن جزء كبير من القيمة في البراند. طب البراند بيعمل إيه في الثلاث مكونات اللي إحنا قلناها؟ بيرفع. هل القيمة الوظيفية؟ لا. هل المالية؟ لا. القيمة النفسية. فالبيرسونال براندنج بيعمل كده مع الأطباء ومع كل المهنيين ومع كل الشركات. إن الأشهر بيبيع أكتر من الأشطر. أنت مقصر في حق نفسك وفي حق عملائك ومرضك طبعا. إن الشهرة والشطارة وجهين لعملة واحدة. بمعنى إيه؟ إن هو لو هو شاطر أكيد هيتشهر. يعني الأشهر والأجهل ممكن يبقى إيه بمقياس الفلوس يبقى أنجح، وإن كان هيبقى مجرم. يعني شوف مهارة الطبيب ضعيفة قد إيه، بس مهارته في الخداع. لما يجي حد يقول لي أنا عايز أروح لدكتور، ما تروحش للدكتور على السوشيال ميديا بناء على السوشيال ميديا وعلى الشهرة. سلوك القطيع كله راحوا للراجل اللي بقولك عليه اللي هو المشهور ده، اللي هو ممكن يرتكب جرائم ويقعد شغال. ما هي المهارات الإدارية والتسويقية الحد الأدنى منها لا يسعف طبيب الأسنان إلا ولازم يتعلمها؟ إيه أسباب فشل العيادة معنا؟ لأن في تعارض مصلحة. هو في واحد يقول لك إيه، عشان يجي لي العيانين أنزل السعر. طب ما هيخسر كده. علشان أدي خدمة يقوم يهتم ويجيب أعلى أجهزة مش مناسبة للمكان، يفتح في مكان شعبي ويقوم جاي إيه. إحنا هنا عندنا لا، العيان بيدفع من جيبه وبيبقى عايز يعرف الطبيب بشكل إيه شخصي، يروح له عيادته والعيادة تبقى باسمه. ولو الراجل اللي أنا واثق فيه وعيادة باسمه لقيت إنه عمل فرع تاني هبدأ أحتار. طب هو يا ترى موجود في أي فرع؟ هبقى أسأل هو فين وعايز أروح له هو شخصيا. قال لي أنا في فيديو وصل 4 مليون مشاهدة ما جابش عميل واحد. لما بدأت أنفذ اللي بتقول عليه وبدأت أشرح للناس الكويس والخامات وفرق التشطيب والفرق الموديلات والألوان وتحكم إزاي على الحاجة، بدأت ناس تيجي مع إن الفيديوهات مشاهداتها قليلة. ما يبقاش أنت فاتح العيادة وعندك مصاريف وتقعد تقيس في الريتش وتركب ترندات وتعمل حاجات تتعارض مع. أنا مش ممكن هاخد قرار أعمل عملية زايدة عشان عليها خصم. نتميز بالتعليم والإفادة مش بالترندات والكوميديا. جميل. أنا بساعده يحقق هدفه من البيزنس بتاعه. لو أنا عملت القيمة دي من البداية اللي هي زي ما قلنا إحنا رايحين لدكاترة أسنان بنبيع كذا، إيه القيمة اللي فيه وإيه فرقنا عن المنافسين
وهو ده اللي نركز عليه. لازم صناعه القيمه هي اساس التسويق. ودلوقتي الاعلانات فعلا ما بقتش بتجيب نتيجه زي زمان، والمحتوى الذكي المفيد والقيم بيجيب نتيجه اورجانيك اكتر ما تدفع انت فلوس على محتوى تعبان. علشان كده اللي بيعملوا حاجات كوميديا هم بيحسوا بنجاح زائف. ليه؟ لانه بتلاقيه بمحتوى تافه بيوصل لريتش كبير، لكن تعال نقيس بالهدف، جاب فلوس؟ طيب انت كده هنضطر نفصص القيمه بقى شويه، ما دام دخلنا بقى بيزنس، يبقى هنعلى بمستوى الكلام تمام. في التسويق شويه. تمام.